الرحبه ديال سيدي فاس. ها كطلب انت 120 كله 48. 48. 48 هي سنتيوي. هذا الاخوان داز 52. شحال هذا الحبيب؟ شحال؟ 90. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. شكرا بزاف على التعاليق ديالكم والتحفيز ديالكم في الفيديوهات القدام. اليوم جينا لرحبه جديده، الرحبه ديال سيدي فارس. يلاه تحلات هاد الايامات، البارح باش تحلات، وتبارك الله الحواله بداو كيدخلوا، وغادي نبارطاجي معكم الاثمنه وغنبارطاجي معكم الجودة اللي كاينه هنا واي حاجة كاينه في هذه الرحبه هذه. ومن بعد غادي نمشي نبارطاجي معكم الرحبه ديال تيكيوين اساكا اللي كاينه في دوار الصويري. Let's go، يلا معنا. والرحبه كاينه en face ديال station سيدي فارس بين تيكيوين والجهاديه. يلا جات هنا مرقد هذا الحبيب شي هضمه حتى هو. ها سيدي المختار شي هضماني هذيك. واش هادو فرطاس؟ هذا شحال هاد الفرطاس هذا؟ 64. كيبان بحال الخروفه شتيه. وهذا الصغير هذا شحال؟ علاش ما تخاف واحد. شحال داير هذا؟ 60. ها خليه ها خليه. كامل هو كاملين عليه. واحد الثمن ديال فين هادو؟ ديال فين؟ هنا هنا مرقد سيدي المختار. 54. هادو les points كامل 54. هاك رحم ليك الوالدين. بلاتي نقلب ولا ما فيه شي حبوبه ولا لا لا، ما كاينش. الا كان شي حاجة حنا ما نجيبوه كاع ديال خونا. هذاك الشيء اللي كاين. شياض حتى انت شياض. شحال داير هذا؟ شحال؟ هذا 72. 72. إيه. وهذاك الاخر ذاك الصغير شوية 74. يا كاين الغليه مسكين. الله يكون في عون الدرويش. هذا الصغير شحال داير؟ 46. صغير. فين مرقد هذا؟ هذا الشيء شي عظمة. ثلاثة الحنشان 35. شحال دار هذا الخير؟ هذا الصغير هذا شوية حتى هو شحال؟ 86. كاين ما كاين كاين. هذا شحال داير هذا؟ هذا كبير. انا كنقولوا 120. شحال هذا؟ السنان الرباعي؟ لا لا، عتني. اثنين. شحال؟ عتني صغار هذا. شحال؟ 96. شحال؟ 120. 120. هذا 100. وغير اثنين، هذا اثنين. عتني. كما كتشوفوا الاخوان، ها هو سيدي فارس، station ديال سيدي فارس راه كنشوفوا فيه النيشان ال resto. ها الرحبه فين كاينه، وراه غادية وكتعمر الرحبه، باقي خاوية وغاديه تتعمر. غادي نشوفوا هذا عنده الصغيرة، نشوفوا شحال يدير ليها في الثمن. السلام عليكم، وكي داير؟ الله يحفظك. شحال عندي؟ شحال هنا مرقد هذا؟ الشياضمه ثلاث الحنشان. شحال الثمن؟ من فين كيبدا؟ المهم ها قول لي فين بعدا باش نعرفوا واش تجيب. 86 لفوق، 76 لفوق. كاينه واحد عندي واحد الوليد مالي عندي فيه 59. 59. هو هذا 59. ها هو 59. ها؟ لا لا، وهذاك مبيوع هذاك ياك؟ لا لا، مبيوع. شحال داير هذا؟ 84. فين هو هذاك ديال 76؟ ها هو فين؟ هذا. هكاك. الله. السلام عليكم. هذه البركية. حطيت. تيمحضيط، تيمحضيط هذه. هذا تبارك الله، هذا en forme بديل. شوفوا، ها ها، الله يسهل عليك، الله يكبر بك. ياك بعدا هو هذا، اش كدير دابا انت؟ تترزق، اش كدير؟ triporteur ولا كريسه؟ كنعاونو شي واحد. كنعاون الدري، شي واحد اللي بيهز اسمينو مزيان. الله يسهل عليك اودي العزيز، الله يسر لك. السمية؟ ريان. رايان، صافي، الله يحفظك ليا ودي رايان. كي داير هذا خير هذا؟ هذا مزيان، هذا زوين، هذا زوين. شحال الثمن؟ مازال ما سولت. 84 ديال فين هادو؟ ديال اين مرقد؟ الشماعيه. 84. وهادو ديال، غنشوفوا المعزه الاخوان، عندنا المعزه هنا، نشوفوا شحال داير. السلام عليكم، وشحال هاد المعزي؟ ديال فين هنا؟ الشماعيه. كاملين 36 ولا كاين قل؟ 36 الفوق، 36 حتى 40. شحال داير هذا اللي حدايا؟ هو ها هو 36. وهذا اللي حداه هذا تا هو 36، تا قد واحد. وذاك الفرطاس شحال داير الفرطاس؟ ها هو الفرطاس شحال؟ واخا زعما فرطاس زعما مكن. الثقيلة تبارك الله. الثقيل ما فيه تعب. والله الا دار معاك مزيان. وشحال الثمن هنا؟ الشاطمي شحال هنا؟ شحال هاد مناش كيبداو؟ شحال هذا؟ هذا هو. نعم بس. هذا شحال؟ نعم. شحال هذا الخير هذا؟ هذا 160، 140، 130، 160. اوكي، ونحاول التقييم. الثمنية ديال هنا فين كيبداو؟ 72. 3 72 3 78. هذيك من 90 حتى 100. هذيك اللي من ديك الجهة من 90 حتى 100. هذاك الصردي. الخود هذا هو اللي بان ليا فيه الضوء. دابا هذا راه كبير تبارك الله، من تبقى يقول لك 76 تقريبا. هذاك راه مزيان بعدا، احسن من هادو بعدا. المهم شوفوا نتوما اش بان لكم، واش الاثمنه ديال هادو مسلكين على الاثمنه الاخرين ولا لا؟ وشحال هذا العميم؟ شحال عطاو هنا؟ هذا العمي اول العمي شحال كطلب انت؟ 120. ديال فين هذا؟ هنا مرقد. حد الترا. مناش كيبدا عندك هنا دابا انت؟ من 5000 ل 7000. يلاه بدات واقيلا ياك، مازال ما عمرها. نمشيو ندورو نشوفو على الله، الله يستر وتا ولد البلاد، الله يحفظك ليا. من 5000 درهم الفوق. هذا الاخر حتى هو. هنا الثقيل عاوتاني اللي كاين هنا الفنت. وشحال هنا الحبيب؟ فين هنا مرقد هذا؟ هنا بلاصة هادي هي عند الدرا. شحال هذا؟ كل عام مرقد كتسلم. ها؟ كل عام مرقد كتسلم. شحال داير هذا تقريبا؟ 4 هذا واقيلا. شحال داير الثمن؟ 120. هذا اللي حداه 110. ومن هنا غادي يسالي الفيديو ديالنا. كما كتشوفوا حنا كنتواجدوا حدا سيدي فارس، الرحبه ديال سيدي فارس، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. تهلاو ليا في ريوسكم، ما تنساوش abonner، subscribe والجرس، وقولوا لنا في التعليق شنو بان لكم في الاثمنه، واش عيقوا ولا لا. المهم كما كتشوفوا الاثمنه راه بارطاجيتهم معكم كاملين. ما تنساوش like like like. تهلاو ليا في ريوسكم، وقولوا لي اين رحبه بغيتو نمشيو ليها في هذا الفيديو هذا الجاي. كتبوا لي في التعليق اين رحبه نمشي ليها.